كيف ننمي عادة القراءة؟ يكتسب المرء العادات بتعلمها، ثم المواظبة عليها، والتدرب على أدائها بصبر حتى الإتقان. من هنا يمكننا تكوين عادة القراءة عن طريق الطرق الآتية: أولاً، عن طريق البدء بالكتب الصغيرة والروايات المشوقة حتى تصبح القراءة لدى المرء عادة ممتعة. ثانياً، يفضل تقسيم فترات القراءة على مجموعات من المرات خلال اليوم، أي القراءة لمدة 5 إلى 10 دقائق على الأقل. ثالثاً، أن تكون القراءة نوعاً من الاكتشاف وتنمية العقل. رابعاً، الاجتماع للقراءة الجماعية، وذلك بطريقة من اثنتين: أولاً، اجتماع مجموعة في وقت معين فيقرأ أحدهم ويتابعه الآخرون بأعينهم في الكتاب. ثانياً، القراءة الفردية المتبوعة بمناقشة جماعية، ويقترح تنصيب مسؤول للجلسة وتحديد ميعاد دوري للاجتماع، على أن يقوم كل فرد بقراءة الكتاب في منزله مع تدوين الملحوظات، ثم تدار الجلسة بذكر الخطوط الرئيسية للكتاب، ومن ثم مناقشة سلبياته وإيجابياته، مع وضع مجموعة كتب في موضوع الكتاب محور الجلسة للإجابة عن التساؤلات القريبة، والتواصل مع علماء ومفكرين أثناء الجلسة للاستفادة من أقوالهم، مع تكليف أحد الحاضرين ببحث ما يستشكل من الكتاب وإحضاره مكتوبا في المرة القادمة. وتفيد هذه الطريقة في التدرب على القراءة الناقدة وإكساب القدرة على الاستمرار في القراءة، بالإضافة إلى معرفة كيفية انتقاء الكتب الجيدة، وأيضا تنمية روح المناظرة فيها من إيجابيات. وختاما، إنما القراءة بتكرار القراءة.